بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع بتاعنا اللي هو اللوكال باكلينج. فبيقول لك classification of section for local backlink. بيقول لك انه for compression section are classified يا non cylinder element او cylinder element، يا نحيفة يا غير نحيفة. للنون cylinder elements اللي هي بتكون عندك معاملين، واحد بتاع الفلانج واحد بتاع الويب. فإذا الريشيو بتاع البي فلانج على التي فلانج اقل من ريشيو معينه فبيعتبروه نون سيلندر، والريشيو دي اللي هي احنا اتكلمنا عنها في الجدول اللي فات بتاع الاشكال. وبالنسبه للويب، اذا اتش بتاعت الويب على السمكه بتاعت الويب اقل من فاكتور معين يبقى نون سيلندر. اذا كانت اكبر من الفاكتور اللي موجود في الجدول هيعتبروها سيلندر، وبالتالي يعملوا لها ريدكشن في الكوفيشنت. وزي ما اتفقنا المره اللي فاتت في اثنين كوفيشنت كيو اس وكوفيشنت كيو اي. كوفيشنت كيو اس الخاص بالفلانش اذا كان اللامدا بتاعتنا اكبر من الريشيو اللي هم حاطينه. اما كيو اي اللي هو بتاع الافكتيف اريا اللي هو بيساوي اريا افكتيف على الاريا جروس. وبيقول لك انه not exceeding lambda r from table B 4.1. طب نكمل. بيقول لك ان النومينال compressive strength B nominal shall be the lowest value based on the applicable limit states. B nominal بيساوي F critical في الاريا جروس. اول حاجه انه الموضوع بتاخد العمود بتشوفه اذا هو سيلندر از جنرال سيلندر ولا نحيف ولا شورت كولم، نحيف وطويل ولا شورت كولم. بس المعادله المستخدمه هتبقى KL على R أقل من أو يساوي 4.71 جذر E على Q F يلد. واحنا عرفنا Q إن هي الQ بتساوي QS في QA. لما يكون ال QF يلد على ال FE أقل من أو يساوي 2.25 يبقى دي ال F critical equation. أما تكون أكبر من 74 جذر E على QF يلد يبقى تمثل بالمعادلة دي F critical بتساوي 0.877 FE. نراجع تاني معلوماتنا اللي تعرضنا ليها قبل كده. إذا الخط المنقط الأحمر ده اللي هو بيمثل أويلر إيكويشن، فأول حاجة المعادلة بتاعت ال 4.71 اللي احنا كنا بنستعملها جاية منين؟ جاية الخط ده جاي إن هو بياخد معادلة أويلر اللي هي باي سكويرد إي على كي ال على الآر تربيع. بيقول لك الاستريس بتاع اويلر اعمل له ايكويتنج لاف فيلد على 2.25 وطلع الكي ال على الار المناظره للاف فيلد على 2.25 زي ما بيقول. اهو بيقول لك هنا اور اف فيلد كيو اف فيلد على الاف اي اقل من او يساوي 2.25. خلينا في الاول حاجه الكيس ان كيو بتساوي 1 اللي هو كل حاجه تمام بالنسبه للايكويشنز اللي هي المعادلات اللي احنا كنا شغالين عليها قبل كده. فالاف فيلد على الاف اويلر بتساوي 2.25. فلو انت خدت الاف اويلر اللي هي ستريس وخليته بيساوي اف فيلد على 2.25 وبدلت البسط والمقام وجبت كي ال على ار كل تربيع في الطرف الشمال هتلاقي بتساوي 2.25 مضروبه في الباي سكويرد اي على الاف فيلد. خد الجذر التربيع عشان تجيب الكي ال على الار، فهي بتساوي 2.25 في باي سكويرد في الجذر التربيعي الجذر بتاع ال 2.25 في الباي سكويرد في الجذر التربيعي للاي على الاف فيلد اهو جبناها على جنب. ال 2.25 في الباي سكوير هتلاقيها بتساوي 50، فجذر التربيعي ال 50 هيساوي 7.41 وبالتالي حصلنا على المعادله بتاعتنا المعروفه اللي هي بتفصل بين اللونج كولوم والشورت كولوم اللي هي 7.41 جذر تربيعي الاي على اف فيلد. اذا حصلت على الكي ال على الار اللي هي المحدد بين الشورت واللونج، فبيقول لك بعد كده اذا انت العمود بتاعك طويل ونحيف هتستعمل معادله معدله، مش هتشتغل على الاويلر، هتشتغل على معادله ان انت بتاخد 0.877 اف اويلر. بس اهم حاجه ان الكي ال على الار بتاعتك
تكون اقل من 200. الجدول اللي هو موجود قدام حضراتكم اللي هو القيم المختلفه المقابله للاف فيلد. يعني اف فيلد 36 يدي لك ليميتنج كي ال على ار 134. احنا لما كنا بنحل على ال 50 بيديني دايما 113، واذا حليت على ال 60 بيديك 104 اللي هو كي ال على ار اللي هو جاي من القانون اللي هو 7.41 جذر اي على الاف فيلد، وال.44 اف فيلد المقابل ليه اللي هو بتضرب الاف فيلد في 44%. تمام. يبقى احنا بعد ما وصلت للخط ده جبت لونج، يبقى هتستعمل الايكويشن دي، هتنزل بالكيرف يبقى 0.877 اف فيلد. النقطه المقابله ليه هتبقى، احنا لما جينا هنا مشينا اف فيلد على 2.25. اول حاجه الجراف ده هو عباره عن كي ال على الار مقابل الاف كريتيكال. لو الاف كريتيكال بتاعتك اف فيلد على 2.25 مشيت بيها افقي وتقاطعت مع الكي ال على الار فهتديني المعامل ده اللي هو 7.41 جذر اي على الاف فيلد. نقطه التقاطع بتاعه الخط على الايكويشن الجديده اللي احنا بنستعملها هتدي لك 0.39. جت منين؟ ان هنا اف فيلد على ال 2.25 مضروبه في 0.877 هتديني 0.39 اللي هو الخط ده من الاف فيلد. اذا كانت قيمه الكي ال على الار اقل من 7.41 جذر اي على الاف فيلد هيشتغل بالكيرف اللي هو الايكويشن 7.2 المعادله المعروفه 0.6858 اس اف فيلد على الاف اي. الرقم ده مضروب في الاف فيلد. في حاله كيو فكيو هتيجي تظهر هنا فوق وهتظهر هنا كيو في الاف فيلد. نبتدي نكمل بالنسبه للانستيفند. الانستيفند اللي هو الفلانج اللي هي متثبته في اتجاه واحد، اللي هي الفلانجه بتاعت الاي بيم اللي هي نص بي فلانج على التي فلانج، وبالنسبه للسي شانل اللي هي الجزء الخارجي. فبيدي لك في الكرايتيريا بيقول لك for flange of I shaped member and it is the width B is 1/2 of the full range يعني بي اف على 2 تي اف اللي هو البي فلانج. واما بالنسبه للليجز of angles and flanges of channel and Z B is the full nominal dimension لان ما عادش فيه طرفين. هنا كنت بتقسم على 2 عشان في طرف يمين وشمال، لكن بالنسبه للتشانل هيبقى عندك طرف واحد على تي اف. بعد كده بيكلمك على المعامل بتاع كيو اس، بيجيب اللي هو المعامل اللي احنا بنقول ان هو اذا زاد عنه يبقى سيلندر واذا اقل منه يبقى نون سيلندر. فبيقول لك اذا كان for flanges angles and plates projecting from rolled columns، لو الحاله بتاعت الرولد هوت رولد يبقى البي على تي لازم تكون اقل من او يساوي 0.56 جذر اي على اف فيلد. اذا حققت هذه المعادله فان الكيو اس بتاعتك بتساوي 1. اما اذا كان البي على تي اكبر من ال 56% جذر الاي على الاف فيلد واقل من 1.03 جذر اي على الاف فيلد فان كيو اس هتستعمل لها المعامل ده عشان تقدر تجيبها. اذا زادت عن كده اكبر من او يساوي 1.03 جذر اي على اف فيلد فيبقى هتستعمل معادله اخرى. يبقى ده الجزء الخاص بالكيو ستيفند اللي هو بتاع الفلانجز. الجزء الخاص بالستيفند اللي هو المدعوم من الطرفين بليت مدعوم من هنا ومن هنا، فقال لك ان في حاله الاي بيم فالارتفاع اللي انت بتحسب منه الريشيو اللي بتقسمها على التي فلانج هو المسافه الدي مخصومه منها الكي ديستانس اللي هي نهايه الفيلت من اول هنا لغايه هنا اللي هي الكي ديستانس من فوق وكي ديستانس تحت. يبقى الجزء ده اللي هو مدعوم بيعتبر الحته دي الدعم بتاعه. ومن الجدول ان اللامدا ار المحدده للويب في الحاله دي بتساوي 1.49 جذر اي على الاف فيلد. نرجع تاني نفتكر مع حضراتكم ده الجدول بتاعنا 1.49 اللي هي مثلا اذا كنت هتشتغل على الاي بيم دبليو فلانج فده ال 1.49. اذا هتشتغل على تيوب يبقى الكريتيريا بتاعتك 1.4 جذر اي على الاف فيلد.
المقطع ده اللي هو E7 16 و17 و18 بيدولك الفاليوز بتاعه الكيو اي، ان الكيو اي المعامل الخاص بالويب اللي هو الستيفند بيساوي الاريا افكتيف على الاريا جروس. فبعد ما بتشيك على البي على التي اللي هي بتاعت الويب اكبر من او يساوي 1.49، اذا طلعت اكبر من او يساوي 1.49 هتبتدي تحسب البي افكتيف. فبعد ما كان البي افكتيف الاول اللي هو الدي ناقص 2 كي دي اس هيبقى هتدخله في معادله جديده، لكن الاف اللي موجوده جوه دي بتحسبها ازف ان الكيو ايه بتساوي 1 عشان بتخش في المعادله اللي فاتت، وتعتبر بعد ما بتحسب الكيو اس اللي هو الاول بتبتدي بالفلانج تحسب الكيو اس بتاعه، وبعدين بتفترض ان الكيو اي بتساوي 1، بتخش على الكيرف بتحسب منه الاف بتاعه الكريتيكال وتيجي تحطها هنا زي ما هنشوف ان شاء الله. فبيقول لك if is taken as if critical with if critical calculated based on q equal to 1. ده الجدول الخاص بالدبليو شيب من اللي في اكزام ريفيو مانوال. نبتدي ان شاء الله بمثال من جاك ماكورميك اكزامبل 5.2، وده ان شاء الله هنبتدي فيه المره اللي جايه. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.